وسمعوا شنو كتقول الجزائر من جديد. قال لك القفطان جزائري. وسمعوا الكلام من سوري حر، القفطان مغربي وسيبقى مغربي، والصحراء مغربية وستبقى مغربية. وانتو الجزائريين سيروا شوفوا شي بحر وشربوا الماء ديالو. الا كان القفطان جزائري علاش كتمشوا كتستوردوا من برا؟ وسيروا حتى تولوا تعرفوا تصمموا بحال هاد التصاميم، عاد بعدا نفكروا ونهضروا في هذا الموضوع. القفطان مغربي وسيبقى مغربي. مني هو مسجل باليونسكو مغربي ماشي مشكلة، انتو بقاو تحلموا، ولكن ما تكبروش الحلم بزاف، خليوه غير صغير على قدكم، فهمتوني؟ ما تكبروش الحلم بزاف، خليوه صغير على قدكم. من ابن سوريا الحرة الخياط المغربي في اسطنبول إلى المغاربة الأحرار، عاش الملك محمد السادس والصحراء المغربية، وديما مغرب، وديما القفطان المغربي، وديما الصحراء مغربية. وتحية إلى المغاربة جميعا صغير وكبير. والله لن ننسى وقفتكم مع ثوار سوريا الأحرار، لن ننسى وقفتكم مع الشعب السوري الحر، ولن ننسى هذا الدعم، والله لن ننساه. تحية إلى جميع المغاربة الأحرار، والقفطان مغربي وسيبقى مغربي. عاش الملك.